اهلا بيكم. اهلا بيكم جميعا. يشرفنا طبعا استضافتكم وبحب اشكر طبعا كليه هندسه جامعه حلوان فرع المطريه على الاستضافه وقبول الاستضافه لينا كجزء من الايفنت النهارده. احنا في واحده من اعرق واقدم مصانع القوى البشريه، مش بس في مجال الهندسه، ولكن احنا بحكم البودكاست بتاعنا ده اوتوموتيف منتور، فاحنا بنتكلم على مجال السيارات. مجال السيارات اللي هو احد الحاجات المهمه فيه الاعمده الرئيسيه هو القوى البشريه، اللي احنا بنتكلم كمهندسين وكفنيين واداريين. وده كانت نقطه الانطلاقه ليه احنا نبتدي من احد الاعمده اللي هي في المجال بتاعنا زي هندسه المطريه زي ما احنا بنسميها في السوق، لان هي فعليا بتخرج اكتر من 50% من القوى البشريه اللي بتدير مجال السيارات، مش بس في مصر ولكن في الوطن العربي وحتى في افريقيا. على فكره ناس كتير ما تعرفش الموضوع ده، بس الليدرز او القاده لشركات كتيره جدا في المجالات المختلفه في مجال السيارات بالتحديد هم خريجين هندسه المطريه او هندسه عين شمس. فاحنا النهارده قررنا، وده كان احد الحاجات اللي طبعا هنتكلم فيها وسط اللقاء بتاعنا النهارده، ليه اخترنا ان احنا نبقى جزء من الايفنت ده واهميه هندسه المطريه، وان احنا فعلا نتكلم في الموضوع ده باستفاضه اكتر. اكبر مقوله بتتقال دايما في المجال بتاعنا اللي هو النظريه غير التطبيق، وانا مش مع الموضوع ده قوي، لان هي اي تطبيق بيبدا من النظريه، وحتى لو هو في حاله شاذه او هو في حالات معينه بتبقى مختلفه عن المين ستريم او عن الفيض الرئيسي في التعليم، هو مبني فعليا على نظريه معينه واحنا بالتالي بنبدا نشتغل عليها. فهي فعليا هي مجموعه سكيلز، واحنا بنبنيها طول ما احنا ماشيين في الكارير بتاعنا. بتبتدي من التعليم من اول حتى التعليم الثانوي او حتى قبل كده، وبتكمل بالتعليم الجامعي. ولكن هو السؤال الحقيقي هو احنا عايزين ايه من التعليم الجامعي؟ ناس كتير بتبقى فاكره ان هي لما تدخل في التعليم الجامعي او هي تشتغل فيه وتخلصه هي كده خلصت. ما بيبقاش عارف ان ده اول نقطه من نقط بناء السكيلز او المهارات اللي هو بيكتسبها، اللي هو بيكمل عليها بقى تايم مانجمنت، سبلاي تشين، ديجيتال ترانسفورميشن، سيلز افتر سيلز. مهارات كتيره بيكتسبها عشان يقدر فعليا ينافس في سوق العمل، مش بس تاني مش في مصر بس، ولكن في الشرق الاوسط وافريقيا كلها وحتى في العالم. وده حاجه برضو من الحاجات اللي احنا هنتناولها مع بعض النهارده. يشرفني ان احنا في الصرح ده ان احنا نرحب بالدكتور وليد عبد الهادي، وكيل شؤون التعليم والطلاب في كليه هندسه بالمطريه. وهنبدا نتكلم مع طبعا الدكتور وليد باستفاضه اكتر في حاجات كتيره، ولكن اهلا بيك يا دكتور ومتشكرين على الدعوه الكريمه. اهلا وسهلا بيك وشرفتنا ونورتنا حضرتك والتيم. ويعني الحمد لله كمان كان اليوم النهارده جميل، والفعاليات بتاعت الايفنت كانت مبشره، ونرحب بيكم طبعا، وان شاء الله يعني يكون بودكاست جميل كده. انا اسف ان انا طولت شويه في الانترو، بس هو فعليا لان اتفضل. هو كان مهم جدا الناس تفهم ليه احنا ابتدينا من مكان عريق وقلعه تعليميه مهمه جدا في المجال بتاعنا. طبعا يعني حضرتك أشكرك على الانترو اللي حضرتك قدمتنا بيها. هي طبعا في الحقيقة كلية الهندسة بالمطرية هي كلية عريقة أنشأها الألمان، هي وهندسة حلوان بتعاون دولي في عام 55-56، وهي فيها أقدم قسم هندسة السيارات إذا كنا بنتكلم على الأوتوموتيف منتور. فحاليا هو القسم بتاعنا قسم هندسه السيارات والجرارات، اكبر قسم في مصر. هم 3 اقسام، احنا القسم الاكبر واكبر قسم في منطقه الشرق الاوسط، ومن الاقسام المعدوده على مستوى العالم بعدد الاستاف اللي فيها والخريجين بتوعها. فدي يعني ميزه وادفانتج للطالب الخريج بتاعنا. والحمد لله زي ما حضرتك تفضلت وقلت، ولادنا هم اللي تقريبا بيشغلوا نسبة كبيرة من الشركات هنا في مصر وفي الميدل ايست. صحيح. وناجحين برضو حتى بره مصر، يمكن في اوروبا، في امريكا، في الفار ايست عندنا في ناس موجودين، وبيسعدنا طبعا نجاحهم، وبنسمع اخبارهم دايما يعني تطربنا، لان طبعا نجاح الخريج بتاعنا هو نجاح لينا. وزي ما يعني انت تفضلت وقلت في الاول، احنا بنحط المهندس على اول التراك مش اخره. وانا دايما بقول لتلامذتي كده، يعني احنا بعد ما بتخلص سنوات الدراسة
انت اتحطيت على بدايه الطريق مش نهايته. يعني انت بتبتدي تشتغل على نفسك وبتجمع بقى سكيلز تانية في حاجات تانية. واحنا بنخرجك احنا مش عارفين انت هتبقى ايه. يعني احنا مش عارفين انت هتشتغل ايه بالظبط، لان احنا بنخرج فرايتي بيشتغلوا في قطاعات عديده. في السيارات انا بتكلم جوه السيارات، انت هتبقى ايه فيهم بقى، الكارير بتاعك هيبقى ايه، ده اللي هتحدده الظروف بتاعتك والسكيلز بتاعتك. بعد كده انت بتشتغل على نفسك عشان تطور نفسك وتبقى حاجه كبيره في الكارير باث اللي انت اخترته. صحيح. نعم. طيب احنا طبعا عشان احنا متفقين ان احنا مش هنتكلم كلام اكاديمي تقيل. لا احنا ما قلناش حاجه اكاديميه لغاية لسه دلوقتي. لسه ده ممكن نجيب بس انا عايز ابتدي السبوره تيجي يا فندم دلوقتي ونشتغل عادي يعني. لا انا النهارده بقى عايزين نتكلم على الدكتور وليد، الاب والاخ، مش بس المعلم، ولكن هي الفكره حتى من فكره البودكاست ان هو كل واحد فينا، انا كنت طالب بس انا قديم شويه من سنه 2000، كل واحد فينا مش قديم قوي يعني الحمد لله. الصح. الفكره ان احنا كل واحد فينا كان دايما بيبص لدكتور من الدكاتره او حد من الناس كقدوه ليه. نعم. فهو ده اللي احنا عايزين بقى نبتدي بيه النهارده. الدكتور وليد مين هو؟ أنا اسمي وليد عبد الهادي عرابي، خريج الكلية هندسة بالمطرية قسم سيارات عام 1989. عشان كده بقول لك انت مش عجوز قوي. لا بالعكس، شباب رئيس. الحمد لله ربنا اكرمني وكملت دراسات عليا ماجستير ودكتوراه، وحاليا استاذ في قسم هندسة السيارات والجرارات. ويعني ربنا اكرمني برضو ليا شغل كتير مع شركات كاستشاري سواء جوه مصر او بره مصر، والحمد لله يعني قعدت برضو فتره في وزاره الصناعه ماسك ملف صناعه السيارات في بلدنا. ما شاء الله ما شاء الله. طب حته بقى الاسره وحتى علاقه حضرتك بالطلبه. انا ببص للطلبه كلهم على ان هم اولادي، يعني هم حتى هم بيبقوا عارفين كده. بيضحكوا اهو. انا شايف في ناس بتضحك. لان هو في الحقيقه انا طبعا ولادي من دورهم او اكبر منهم شويه. طول ما الطالب عايز يتعلم وعنده شغف بالتعلم احنا تحت امره وبنحاول نساعده. ويمكن اكبر دليل على كده المسابقات والحاجات اللي احنا بندخل فيها. عندنا برضو تشالنج كويس جدا في الكليه بتاعتنا. عندنا يعني واحد من افضل فرق السباقات في السباقات الهندسيه يعني في مصر. وبنشارك في حاجات تانية بقى زي الافكار والانوفيشنز والحاجات دي، في حاجات تانية يمكن ريليتد للميكانيكال باور يعني. الحاجات دي اللي احنا بنعمل سبورت دايما فيها على فكره بحسدكم على العلاقه اللي هي دايما بين، مش عايز استخدم كلمه الخريجين ولكن ولاد الكليه. نعم. انتوا ما شاء الله عندكم دايما علاقه طيبه طبعًا معاهم طبعًا. بتستمر. عايزين نعرف ايه سر الموضوع ده. والله يمكن سر الموضوع ده بيبتدي من جوه الكليه، بيبقى فيه علاقه ابوه، لان طبعا احنا بيبقى سننا كبير شويه، وممكن المعيد بيبقى قريب في السن من الطالب فبيبقى مصاحبه اصحاب. بعد ما الطالب بيتخرج بيفضل على تواصل لحد ما. انا شخصيا واحد من الناس يمكن بتسعدني جدا لما بسافر اي دوله او اروح اي شركه، ويمكن عملت اوديت على بعض مصانع حتى خارج مصر. لما بخش مصنع ولا شركه ولا بروح ازور دوله، الاقي ولادي اللي في الدوله دي يعرفوا ان انا موجود، يجوا يقابلوني في مكان ولا حاجه، ببقى سعيد جدا بيهم. لان يعني انت بتحس ان البذره اللي زرعتها بقى ليها ثمار في الاخر يعني. في حاجه من الحاجات او نقطه من النقط اللي هي المهمه جدا انا بشوف ان هي تحدي كبير، هي التواصل نفسه. وبالذات التواصل زي يعني حضرتك اتكلمت على اول حته فيها، هي التواصل ما بين الاجيال. أيوة. وازاي ننمي ده ونشتغل عليه، وازاي حتى لما الشباب الجديد او حتى الطلاب لما بيطلعوا يدخلوا سوق العمل. انا واحد من الناس اول لما انا اتخرجت كانت اكبر مشكله، بس دي لاحظتها بعد 4-5 سنين من الشغل حتى في السوق، ان هو المايند سيت او العقليه بتاعه المهندس لما بيتخرج بيبقى متهيأله ان هو معاه كل المعلومات اللازمه. نعم. ولكن هي دي مش حقيقه. مش حقيقة. فحضرتك قلتها طبعا في وسط الكلام طبعا. ولكن هي عشان الناس تستوعب او تفهم هو ايه المغزى من ان هو حته انت في اول الطريق، ان انت فعلا لسه انت معاك بس اول التول بوكس ولكن تتعلم. محتاج ابتديت تتعلم. عايزين حضرتك تكلمنا اكتر على الحته دي، وايه هي السوفت سكيلز اللي حضرتك دايما بتشوف ان حتى في مجال السيارات المهندسين محتاجين يبقوا مجهزين بيها عشان ما ياخدش المايند سيت يبقى شايفه تشالنجينج او في تحدي، يبقى في تحدي او صعوبه. هو طبعا في بعض الحاجات اللي ابتدينا نعدل اللوائح بتاعتنا
بان احنا بندرس لهم بعض السكيلز از سبجكت بيدرسها لها ناس متخصصين، وفي بعض الاكتيفيتيز مثلا زي التريننج، زي المسابقات اللي انا بكلم حضرتك عليها دي، بيعملوا فيها كوميونيكيشن وتيم بيلدينج وتايم مانجمنت ويعملوا بلاننج ومانيفاكتشرنج بلاننج وحاجات زي كده. فالطالب اوريدي بيمارس على سكيل، مش عايز اقول يعني زي الشركات الكبيره، لكن هو بيمارس على قد المعلومات المتاحه ليه وعلى قد الحاجه اللي هو بيعملها بعض الاكتيفيتيز اللي هو بيطلع يشتغل عليها في السوق بره. زي ما حضرتك قلت مثلا سبلاي تشين، هو في عنده سبلايرز لبعض الاجزاء بيبقى متفاعل معاهم وتواصل معاهم، وممكن يعمل ديزاين ويحاول يصنعه في شركه ويجيب حاجات من الشركه ويستورد حاجات من بره، لوجيستكس يروح يخلص على الحاجات دي جمركيا وحاجات زي كده. فهو بيتعلم في القصه دي حاجات كتير ملهاش علاقه خالص بالدراسه اللي هو بيدرسها في صحيح. الكليه. فكده انا متخيل ده بيطلع عنده يعني بيزك سكيلز اعلى من الخريج العادي او الخريج اللي هو ما عندوش هذه. هو في كمان حاجه من الحاجات انا شخصيا استفدت بيها كتير، كانت كورس من الكورسز اسمه 7 Habits of Highly Effective People بتاع ستيفن كوفي. أيوه. هو دي حاجه من الحاجات انا بامانه لما دخلت الكورس، وكانت ليا شرف ان انا اشتغلت في شركه من شركات المالتي ناشونال، فكانوا ده قعد 1.5 سنة. بس بعديها اتغير المايند سيت تماما. تمام. مع ان هو بيتدرس كجزء من الشغل كليدرشيب بروجرام، ولكن الواحد بيكتشف ان هو حتى السكيلز زي being proactive، زي تحسين الكوميونيكيشن، مش بس بيدينا نقطه زي تايم مانجمنت او كوميونيكيشن ويرميها، لا بيقول لك ازاي يبقى انت عندك تبقى proactive، يعني انت تبقى ايجابي دايما، بتتناول الموضوعات بطريقه ايجابيه. لما تتحط لك اي تشالنج قدامك ما تبصلهاش ان هي مشكله، ولكن فعليا تدور على الحل جواها. نعم. اللي هو ازاي يبقى في عندك فجوه، فانت من الفجوه دي تشوفها فرصه. وهي ده اهم نقطه من نقط يعني اللي هم ال7 هابتس. طبعا حضرتك انت يعني احنا حتى اتكلمنا فيها قبل كده. فانا بشوف دايما مهم جدا ان هي الطلبه تبقى فاهمه ان ده جزء من الجيرني او الطريق اللي هم هياخدوه. طبعا. هو لسه كنت بتكلم مع احد الطلبه بتوعنا ان هو انت بتجمع السكيلز او بتبني نفسك. البنى اي مبني عباره عن طوبه وطوبه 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 حاطينهم فوق بعض. هو برضو نفس الكلام، هو بيبني نفسه بشويه النولج اللي احنا بنديها له، على شويه السكيلز، على شويه اكسبيرينس، يبتدي يطبق الكلام ده. مهم يبقى فاهم انه ده ميثودولوجي، ان هو اللي هو بيتعلمه هو فعلا ميثودولوجي، مش اللي هو انت تطلع تشتغل دلوقتي عند الشركه الفلانيه. وزي ما انا بقول دايما، هو احنا مش عارفين هو هيطلع يشتغل في اي كارير بالظبط تحديدا في اي تراك. يعني حضرتك مثلا في الافتر سيلز في دايركشنز كتير. انا يعني دكتور في الافتر سيلز فاكر حضرتك لما كنا بنتكلم لسه من كام يوم، انا فوجئت، انا واحد من الناس اللي هو اخر سنتين ليا اشتغلت في الاي تي، بس في مجال السيارات مع احد اكبر الشركات في العالم. انا فوجئت ان اغلب الناس اللي بيشتغلوا في الاندستري خريجين هندسه سيارات قسم المطريه. ودي كانت بالنسبه لي مفاجاه. كل ما كنت اخبط مع حد من الكونسلتنتس ويبقى لسه متخرج من سنه او 2 اتكلم معاه يقول لي ده انا خريج هندسه مطريه. ايوه يا ابني قسم. يقول لي سيارات. يا ابني انت ايه اللي جابك هنا؟ يقول لي طب ما حضرتك بتشتغل فين؟ اقول له يا ابني انا بقالي 20 سنه ابني في السوق وسيارات برضه وتطلع سيارات. فاللي هو لا زي ما حضرتك قلت، طبعا كلامك مظبوط 100%، انا متفق معاك ان هو الجيل الجديد اتغير وبدا يبص نظره مختلفه وبدا يبقى يكت بطريقه احسن. وانتم ما شاء الله لا عاملين دور كويس، والا ما كنتش انا شفتهم في كذا مجال. احنا بنحاول نعمل دورنا لان الدنيا بتتغير. يمكن زي ما اتكلمنا مع بعض قبل كده، بيجي زي واحد مثلا صديقي ولا حاجه ابنه عايز يدخل كليه الهندسه، فجه في اعدادي يقول له يا ابني لازم تخش مدني. فالتاني يقول له لا ده في دلوقتي مش عارف ميكاترونكس وفي مش عارف ايه اندستريال انجينيرنج ومش يكلمني والده يقول لي ايه الحاجات الجديده دي انا ما اعرفهاش. طبعا والده يعني من دورنا مثلا وتخرج واشتغل فابتعد عن الاكاديمي يعني، فمش عارف ان برضو في تعديلات حصلت في الاكاديمي في السنين الطويله اللي فاتت. يعني الحاجات اللي انتوا بتدرسوها هي كومبليتلي ديفرنت عن الحاجات اللي احنا درسناها من 30 40 سنه. مش هتفضل هي احنا بنغير اللوائح دلوقتي يا فندم كل 5 سنين ما شاء الله، وبندخل برامج جديده، حاجات جديده ما كانتش موجوده
يعني دلوقتي عندنا اوتوموتيف ميكاترونكس، ده القسم الوحيد الموجود في كليه هندسه في مصر، ومن الاقسام المعدوده على مستوى العالم بالمناسبه، واللي فتح بعد كده في الجامعه الالمانيه الدوليه اللي هي في العاصمه الاداريه. فيعني دلوقتي يبقى عندنا خريج، يعني اول خريج اتخرج منه في دفعه 24. ما هو ده هياخدنا بقى للنقطه اللي هي المهمه جدا اللي بعد كده. حاجه كويسه ان انتوا تبقوا شايفين ان هو في فجوه شويه او نعترف، لان هو دايما اهم نقطه دايما لما نيجي نعالج اي حاجه في تغير في الانفايرمنت حوالينا، لازم نتغير. مهم جدا ان انتوا تبقوا شايفين الجاب ده، او اللي هي زي ما قلت لك اللي هي الفجوه دي. انا قصدي بيها ان هي فجوه، ان هي مش حاجه وحشه، بس هي بنحاول نسد الجاب ما بين الاستثمار او الشركات القطاع الخاص وفعليا والحياه النظريه، او اللي انا بسميها الحياه الاكاديميه. لا هو انا ما بقولش عليه حياه اكاديميه، يعني انا بقول ان احنا لما بنعدل لوائحنا وبندخل برامج جديده، احنا بنحاول نطلع خريج اكوردنج للديماند اللي بقى موجود. الديماند ده من 10 15 سنه ما كانش موجود، ما كانش كده. واحنا على ايامنا كانت هي صيانه بس، كان اللي بيطلع يشتغل في مصنع من المصانع على خط الانتاج او قسم صيانه، يعني يخش في القسم ده افتر سيلز بالظبط، وكان هو سيرفيس. يعني حتى السبير بارتس كانت كانت بتبقى ضايعه في الموضوع، صعبه شويه. من 15 سنه بس بدات مهندسين السيارات يخشوا فيها ويتبعوا الميثودولوجيز بتاعت السبلاي تشين. النهارده في حاجات كتير جدا، النتوركينج والكامبس، ودلوقتي داخل علينا الاي في والهايبريد. ما ده هنروح لها دي دلوقتي هنتكلم فيها. ده ياخدنا الاول نقطه ناحيه البحوث بقى العلميه والاكاديميه، ولان هو في نقطه مهمه جدا الناس ما تعرفهاش، ان كتير من الابحاث العلميه اللي بتتم في الجامعات هي فعليا بتطبق من مصانع، مش شرط هنا عندنا في مصر، ولكن في دول في بره، حتى في المصانع اللي هي الام زي ما احنا بنسميها يعني. صحيح. هو طبعا يمكن بحكم ان احنا اساتذه جامعه، استاذ الجامعه مش دوره التدريس فقط، هو مش مدرس بس، هو مدرس دي ما بتشغلش اكتر من 15 20% من وقته يعني، لكن لازم يدرس او يعمل بوست ستاديز، ويعمل اشراف على رسائل، ويعمل ريسيرش. ده اللي بيخليه اب تو ديت الدنيا ماشيه رايحه فين. يعني احنا بنقعد نقرا ابحاث ونراجع ابحاث وننشر ابحاث طول عمرنا، يعني اخر يوم بنتعلم فيه هو اليوم اللي بنموت فيه، فبنفضل نتعلم لغايه اخر يوم. فعليا دي برضو مش موجوده في كل الناس. لا يعني وفي ناس كتير ما تعرفش ان انتوا فعليا ساهمتوا مع شركات كتيره اصلا في تطوير منتجاتهم. طبعا نتيجه ان لو انت بتفكر في اي حاجه فيها انوفيشن او فكر جديد، ان انت تطبق حاجه جديده، الحاجه دي في الاول بتبقى مجرد فكره جوه عقل بني ادم. لما بيعمل البحث ده وينشره، حتى ايفن لو هو عامله بشكل نظري وما قدرش يطبقه على العربيه فعليه مثلا، بتيجي شركه عربيات ممكن تقول لك طب ما انا اجربه على العربيه الفلانيه، جربه لقى فيه منه بينيفيتس، بعد شويه بتبص تلاقي الحاجه دي ابتدت تنزل في عربيه واثنين وثلاثه. وعلى فكره ده مش بس في مجال اللي هي السيارات اللي هي الباسنجر زي ما احنا بنسميها، هو حتى موجود في النقل، موجود في المعدات، القطاع بتاعنا موجود كبير. القطاع كبير جدا، حتى في قطاع اللي هو الاجريكلتشر اللي هو الزراعي موجود. اي حاجه بنسميها على 4 عجلات هتلاقي مهندس السيارات ده داخل في حاجه في السايكل بتاعتها. يعني ناس كتيره دايما بتبص على العربيات اللي هو بيشوفها في الشارع ايا كانت مشكله مع الطلبه. دايما كلمه عربيه عندهم اللي هي الباسنجر كار، طب بقيه القطاعات هو مش شايف. انا على فكره ندخله فيه. دكتور انا اول لما اتخرجت انا اشتغلت في الباسنجر، وبعد كده جات لي فرصه في الكوميرشال في النقل. بعد كده بقى عندي مشكله، انا مش عارف اروح حته تانية. انا بقيت شايف ان هو لا هي الشغلانه دي بتاعت الكوميرشال حلوه. فهي لا هو في مجالات كتيره جدا، وهي فعليا لو الناس دايما فتحت منظورها، وهو ده اللي احنا بنحاول ان احنا نتكلم فيه، وحتى مع الدكتور هو منظور ان احنا نبص جوه الموضوع. لازم يبقى الواحد عنده القابليه ان هو يشوف اكبر، يشوف الصوره بطريقه اوضح واكبر، لازم يشوف الصوره بشكل اعرض، بحيث ان هو يقدر يحدد هو ممكن يبقى التشالنج بتاعه فين ومكانه موجود فين. النقطه من النقط اللي هي المهمه جدا هي الامثله في المشاريع الحقيقيه اللي انتوا بتساهموا فيها. وانا عارف ان انتوا في 3 قطاعات مهمين جدا عندكم طبعا، زي ما العالم كله بيتكلم على الذكاء الاصطناعي الاي اي. نعم. هو والاي في والسستينابيلتي بروجكتس. تمام. يا ريت حضرتك تكلمنا اكتر على كل واحد من دول.
هو طبعا يعني من ضمن الحاجات اللي احنا بنشتغل عليها مثلا موضوع الالكتريك فيكلز، موضوع السولار تشالنجز الموجوده. في عندنا مشاريع اوريدي في الكليه شغاله في حاجات زي كده، ويمكن احنا ساهمنا مع جامعه ديلفت في هولندا من سنه 2016 في مشروع مشترك في سولار تشالنج وعلى فكره هم اتعمل هنا في دول مصر. دلفت بالذات هم ده هم ليدرز في رقم الاي واحد في. في العالم بالظبط في في ال الاي في، في في الانوفيشنز السولار، عندهم في رهيبه. السولار كارز. يعني انا كنت عملت معاهم بروجكت ليه علاقه بالدبلومه في الاي فيز بالتحديد، من اكتر الجامعات المنظمه Leading. يعني ما شاء الله. يعني انا عارف ان انتوا عاملين كولابوريشن معاهم. لا اشتغلنا يعني معاهم فترة، والحقيقة يعني دلوقتي عندنا في تيم شغال على تصنيع عربيات كهرباء، ودي يعني هو افضل تيم موجود في مصر الحمد لله. فازوا بالمركز الاول السنه اللي فاتت، ما شاء وقبل الله. كده كانوا دايما الكومبيتيشنز يعني ما بين اول تاني تالت ماكسيمم، لكن هم دايما يعني رافعين راسنا الشباب. اعتقد في منهم قاعدين هنا زمايلي يعني. طب وبالنسبه للاي اي، لان احنا كده تناولنا اول نقطه. طبعا هو دي ذا ماست، هي بقت تكنولوجي موجوده في الدنيا كلها. واحنا دلوقتي عندنا مثلا كان في بعض حاجات الاوتونوموس فيكلز بنتكلم عليها يمكن في ريسيرش من اكتر من 20 سنه. هي دي برضو احد الحاجات اللي بتبقى جميله في شغلتنا، ان احنا بنبقى شايفين الفوركاست بتاع الدنيا رايحه فين. فقبل ما تبقى في عربيات اوتونوموس في حتى ايفن على السمول سكيلز، كان في ابحاث شغاله على المواضيع دي. دلوقتي الاي اي ابتدى يحل بعض المشاكل. وجود التكنولوجي بتاعت الاي اي ابتدت تحل بعض مشاكل ما كناش قادرين نلاقي لها حلول بالتكنيكس التقليديه اللي هي الكنترول تكنيكس اللي كانت عاديه، الفازي تكنيكس والنيورو فازي والحاجات اللي زي كده. النهارده مع الماشين ليرنينج والديب ليرنينج والحاجات دي اصبح من السهل ان احنا بعد كده نشوف اوتوميتد رودز، ان العربيات كلها تبتدي اي او تي بقى اللي هو انترنت اوف ثينجز، كله يكلم بعضه وكله يراسل بعضه ويراسل الانفايرمنت ويراسل الحاجات اللي حوالينا، بحيث ان احنا نقدر نقول ان العربيه دي سيف تو بي يوزد. هو انا كنت ناوي اسالك على النقطه دي، بس هي ما شاء الله يعني كويس ان حضرتك غطيتها. هي حته ان انتوا بتاخدوا من حيث انتهى الاخرون، مش بتبتدوا تحاولوا نخترع العجله تاني من الاول. ما ينفعش في الساينتفك ريسيرش. يعني اي بي سي بنعمل حاجه اسمها ليتريتشر ريفيو، اللي هو نقرا في الموضوع اللي احنا هنعمل فيه ريسيرش ونجهز نفسنا بالحاجات اللي اتعملت والاب تو ديت. يعني انا النهارده سنه 25 بقرا الابحاث اللي اتعملت في الخمس ست سبع سنين اللي فاتوا. اللي قبل كده يعني هيبقى غالبا نتعدل عليه يعني، ونبتدي نبني عليها، بنبتدي نبني منها. حاجه اخيره في النقطه دي عشان قبل ما نسيب الحته بتاعت الابحاث، هو مجهوداتكم في السستينابيلتي بروجكتس والجرين انرجي. انا عارف برضو ان انتوا ده جزء برضو مهم جدا. يمكن اللي بيشتغلوا فيها اكتر زمايلنا في قسم هندسه القوى الميكانيكيه الميكانيكال باور، وفي عندنا الزملاء برضو في قسم هندسه معماريه. الحقيقه في مشاريع احنا بنعملها ومشاريع مشتركه مع بعض الجهات الخارجيه للسستينابيلتي والجرين انرجي والكلام ده زي الهيدروجين والحاجات دي. حاجه اخيره بقى يا دكتور، انا عايزين يعني ودي على الصعيد الشخصي انا نفسي انها تبقى دايما متاحه للناس. انت لو حابب تدي ادفايس مش بس للطلبه، حتى للناس اللي في المجال، رساله خلينا نقول، تحب تكون ايه؟ يعني للطلبه الاول وبعد كده للناس اللي في المجال سواء زملاء او محترفين. الطلبة يمكن النصيحة الأولى ما تنقطعش عن إن أنت تقرأ وتطلع وتتعلم، لأن للأسف الإنسان اللي بيبطل يقرأ أو يطلع أو يتعلم هو بيرجع لورا، بس هو مش واخد باله. لأن الحاجة اللي أنا هتعلمها النهاردة لو وقفت عند النهاردة الناس هتطلع لبكرة وبعد بكرة وأنا واقف مكاني النهاردة، فأنا كده بقيت ورا، بقيت لاجنج الأحداث اللي بتحصل. دي كنصيحة يعني لازم تفضل دايما تشتغل على نفسك وتعلم نفسك. مش معقول ان انا لقيت تشالنج مثلا لانجوج، يمكن كان الزملاء بيتكلموا من شوية في احد الجهات الدول الاجنبية، يقول لك اصل كده محتاج اتعلم لغة. طب يعني الناس مش اتعلموا اللغة دي، طب ما انا اتعلمها. السوفت وير ده طب ما انا اتعلمه، ايه المشكله يعني؟ ده بالعكس، ده انا ممكن اتعلم سوفت وير وبعد كده انا ابقى عندي شركه بتعمل سوفت وير. ده صحيح. ودي حصلت كتير، مش حاجه انا بقولها كده مجازا يعني. ان واحد
كان انترستد في تراك معين، دخل فيه بقى يعني انوفيتيف، بعد كده فتح شركة واصبح هو يعني مش عايز اقول ان هو منافس لاكبر شركة في العالم في الاوتوموتيف سوفت وير، وده واحد كان شغال في شركة منهم يعني. ده بالنسبة للطلبة. بالنسبة للزملاء بحاول دايما يعني نقول ان احنا لازم يبقى لينا علاقة دايما وطيدة بره اسوار الجامعة بالاندستري، سواء جوه مصر او بره مصر، لان احنا كاساتذه مش مطلوب ان احنا نقفل علينا سور الجامعه ونقعد بس ندرس ونعمل ابحاث مع نفسنا. صحيح. لازم يبقى في لينك مع الاندستري، وهي دايما هي حتى ان هو يبقى في دايما تواصل مع القطاع الخاص. نعم. لان هي رساله مكمله. طبعا. وهي فعليا هي سايكل كامله، كل واحد بيعمل فيها دور، وهو ده اهم حاجه في المجال نفسه. ايوه. انا عايز بس ازود حته على، لان انا عجبتني قوي اللي حضرتك قلت عليه الادفايس بالنسبه للطلبه. دايما الموضوع دايما بيبتدي من الطالب، من هو يشوف هو شاطر في ايه. انا واحد من الناس مثلا صراحه، انا لما اتخرجت من كليه هندسه انا ما كنتش شاطر هندسيا او تكنيكال زي ما احنا بنقول زي زمايلي، كان في ناس احسن مني. ولكن انا لما طلعت بصيت انا ممكن انا بحب ايه. يعني انا اكتشفت ان انا بحب الاي تي مثلا شويه، فبدات اخش فيه شويه. بحب السيلز سكيلز، فمشيت شويه في السيلز سكيلز، بس كلها حوالين الاوتوموتيف، كلها حوالين السيارات. شوف انت بتحب ايه، وكل مره تزود معرفتك بيه حوالين مجالك، هتبقى شاطر وهتنجح في الحته. مش شرط تبقى بتنجح في حته تكنيكال وانت مش حابب التكنيكال. دايما شوف انت ممكن تضيف ايه للمجال بتاعك، ممكن تستخدم وهي ده اللي حضرتك بالظبط انت قلته. الحاجات التانية يعني زي ما حضرتك قلت، موضوع السوفت وير ده فيه شق تكنيكال، انا عشان كده انا اخدت الحته دي يعني. لكن هو ممكن يكون عنده شغف بالكمبيوترز والبروجرامينج والحاجات دي والموديلنج والاناليسيز، ويطور في المجال بتاعه اللي هو درسه، المجال ده، ويبقى في حته تانية بقى كانوفيتور يعني. والله يا دكتور انا في الاخر طبعا حابب اشكر حضرتك، بس يعني احنا ناخد 5 دقايق، ارجو ان احنا ما نكونش بنطول. نسيبها لو حد عنده سؤال حضرتك تقدر تجاوب عليه للناس. في كلام كتير ان القسم بيندثر او ان المجال بتاعه ملوش مستقبل، من حيث ان العربيات الكهرباء داخله بشكل كبير الفتره الجايه. مجال العمل ده ممكن نقول ان هو بقاله فتره كويسه في مصر، بس بره مصر ممكن ما يكونش ليه مستقبل. تمام. بالنسبه لطالب عايز يكمل بره ويشتغل بره او يعيش يستقر بره مصر، هل يكمل في سيارات ولا ممكن يشوف قسم تاني، او ايه الاقسام اللي موجوده او المجال اللي ممكن اشتغل فيه في سيارات يكون كويس ليا والاقي بعد كده فيه مستقبل؟ اللي انت بتتكلم عليه ده اسمه البرايم موفر او الباور ترين. يعني ايه؟ يعني العربيه الكهرباء لو في عربيتين واقفين قدامك، واحده كهرباء وواحده انترنال كومبشن انجن، الفرق فيهم الطاقه المحركه جايه من ايه بس. انما بقيه العربيه كلها ذا سيم بس. وعلى فكره فاهم قصدي؟ وعلى فكره رقم 1. رقم 2 ان انت اوريدي بتدرس ده دلوقتي. اللائحه بتاعتنا دلوقتي بتتعدل ان شاء الله، في لائحه جديده هتطبق من اول السنه الجديده، هيبقى فيها الكلام ده اعمق. في عندنا دلوقتي برنامج خاص اوتوموتيف ميكاترونكس، ده بتدرس كل الاوتوموتيف الكترونكس والكنترولز والحاجات دي والامبيدد سيستمز اللي بقت موجوده في كل العربيات النهارده. اي عربيه من العربيات العاديه اللي مركونه بره دي فيها 20 30 كنترول يونت، في 20 30 كمبيوتر بيفكروا. العربيات العاليه او الغاليه يعني هتلاقي فيها اكتر من كده. هو انا بس انا عايز اضيف لك، عايز برضو اضيف حته على حته السؤال بتاعك. قسم سيارات مش بس بيبقى الباور ترين زي ما الدكتور قال. الباور ترين ده جزء من السياره انت بتدرسه، انما انت فعليا لما بتطلع هو مفيش مصنع سيارات على فكره اللي جوه بيصنع. هتلاقي في تيمز، يعني في تيم مثلا للباور للانجن بس وحاجه معينه جوه الانجن، تيم تاني للجير بوكس وحاجه معينه جوه الجير بوكس، تيم تالت للسسبنشن وحاجه معينه جوه السسبنشن. فلو انت بتتكلم على الخروج بره والسفر، انا مش ضد الفكره، بل بالعكس انا في اغلب حياتي انا اشتغلت بره، بس مش هو ده الحل. يعني ما يبقاش دايما فكرتك ان انا عايز اسافر بره عشان اعمل ده. اشتغل على نفسك دايما في الاول عشان تحقق ذاتك وتبني فعليا فاونديشن، فاللي بره يبقى عايزك. انا دايما بقول الكلمه دي على فكره، قبل ما تفكر تسافر بره فكر اللي بره عايزني في ايه. احد الزملاء اللي هو خريج الكليه عندنا كان طالب عندي هنا برضو من
20 سنه يمكن. هو طلع ما كناش بندرس الكتريك فيكلز وما كناش بنشارك في مسابقات تصنيع عربيات كهرباء ولا الكلام ده، فهو ما كانش عنده اي بيز نوليدج في موضوع العربيات الكهرباء. تطور الموضوع، اشتغل في احدى الشركات هنا، مش عايزين نقول اسمها عشان الدعايه، يعني واحده من العربيات الالمانيه المشهوره، ادوا له تريننج على العربيات الكهرباء واشتغل في العربيات الكهرباء. ربنا يسر له وسافر السعوديه، اشتغل شويه في العربيات الكهرباء في نفس الشركه، راح الامارات ابتدى يشتغل شغل مع الحكومه. اعتقد هو دلوقتي مستشار حكومه الامارات للعربيات الكهرباء اللي هم ماشيين. وهي على فكره هو انا كلام حضرتك يا دكتور مظبوط 100%. دايما بس خلي بالك من نقطه مهمه جدا، ان هو بدون الفاونديشن، وهو ده اللي احنا بنقوله، الفاونديشن انت مش هتطلع معاك كل حاجه هتشتغل بزرار، لا، انت معاك الفاونديشن بتاع الكونسبت بتاع دراسه السيارات بتبني عليها لما بتبقى بتخش. وعلى فكره مفيش شركه في القطاع الخاص، انا واحد من الناس مثلا لما كنا بنعين، انا عايز واحد فريش، عايز واحد ابيض، مش عايز واحد بالعكس عنده معلومه مختلفه فواخدها ومتخيل ان هو ده اوفرول صح. بالعكس، هقول لك بقى نصيحه من ناحيتي انا لخريج سيارات، اكبر مشكله بيواجهها خريج سيارات او اي مهندس هو دماغه، لان هو بيبقى متخيل ان هو عنده احسن علم في الدنيا، والحقيقه ان هو لازم يبقى عندك المرونه في الفكر، انك تتقبل ان في مدارس تانية في اللي حواليك، في افكار تانية. الاول برحب دكتور شادي، منورنا جدا في الكليه، وشكرا لحضرتك. انا مش دكتور، بالعكس انا طبعا اتشرف، بس لا، الدكتور والدكاتره الدكاتره يعني قامات علميه. وشكرا للدكتور وليد على وقتك الثمين. كان عندي استفسار صغير بس بالنسبه للاي تي انجينيرنج اللي حضرتك قلت ليه علاقه بالاوتوموتيف، والنقله بتاعت حضرتك حصلت ترانزيشن ازاي؟ من حضرتك قلت ان في نقله حصلت قبل ما نشتغل في الاي تي سيارات، الموضوع ده مش واصل لي قوي، فكنت حابب اسال فيه يعني. هو على فكره الباشمهندس مش اول واحد. خريجين قسم سيارات هنا في كتير منهم شغالين سوفت وير انجينيرنج في السيارات. صح، ده صحيح، ده كتير مش واحد. على فكره هو احنا ده حاجه اسمها سوليوشن اركيتكت كونسلتنت، بيبقى ايه، عايز ان انت يبقى عندك النو هاو بتاع الاوتوموتيف بتاع الاندستري ستادي عشان، والميثودولوجي. ما هي خلي بالك مهم جدا، وهرجع تاني استرس على ده، انت بتطلع من هندسه عندك الميثودولوجي ده مهم. انت مش بتطلع يعني ما هي دي برضو مشكله جدا، الطلبه يبقى طالع متهيأله ان اي مصنع عايزه يجي يصنع له سياره، لا ده مش صحيح. هو عايز طريقه تفكيرك كمهندس. تفكير المهندس غير اي حد. انا دايما بقول ان الهندسه بتبقى مش اكتر انها بتبقى بترتب تفكيرك صح لقدام. هو ده الميثودولوجي. ما انا فهمت قصدي. فانا قصدي بقى هو ازاي ايه اللي يخلي الواحد ان هو يبقى ينتجه للاتجاه ده، او ايه اللي المفروض يبقى عندي عشان شغفك. انت من نفسك لازم تشوف انت بتحب ايه. شكرا جدا لحضرتك، وشكرا جدا يا دكتور وعلى الاستضافه مره تانية. شكرا جزيلا، شرفتني ونورتني. شكرا دكتور.